ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى والضحى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى وللآخرة خير لك من الأولى ووجدك ضالا ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله